هند صبري عن فيلم حلم نوره. معقولة يا جونة؟ مش عارف يعني ادوني ثانية واحدة. طب هحكي لكم قصة. طبعا أنا أول حاجة أنا زي ما قلت يوم الافتتاح، أنا كنا يوم عرض الفيلم كنا بنعرض فيلم من بلدي في بلدي، والنهاردة أنا بستلم جايزة عن فيلم من بلدي في بلدي. عشان بس نبقى عارفين من أهمية مهرجان زي مهرجان الجونة، من سنتين كنا هنا، أنا ليا الشرف إني في الهيئة الاستشارية العليا للمهرجان، بس دي مش كوسة، أنا عايزة ضمان انتشال الأمير بشرى باشمهندس نجيب باشمهندس سميح، ده ضمان صح؟ الجوري ما حدش قال لكم حاجة، أي هوب. كنت موجودة هنا كعضوة الهيئة الاستشارية العليا، معلش أنا متلخبطة، وكانت هند بوجمعة بسيناريو في السينيجونة اسمه نورة تحلم، وتكلمنا وبعدين بعد شوية قالت وخدت مساعدة مالية زي ما لولا قالت من شوية، خدت مساعدة مالية عشان تعرف تكمل الفيلم، وبعد كده قعدنا نتكلم وعملي كاستنج، عملت كاستنج وعملت الفيلم. واكشلي قبل ما نعمل الفيلم السنه اللي فاتت اتفقنا على الفيلم انا وعماد مرزوق المنتج التونسي للفيلم في الجونه بحضور انتشال التميمي كمان اعتقد. فالمهرجانات اللي زي دي هي اللي بتخلينا نعرف نعمل افلام، هي اللي بتخلينا نعرف افلام بتحبوها. دي حاجه. تاني حاجه عايزه اتكلم عنها النهارده، هند بوجمعة شكراً إنك ما خفتش من هند صبري على نورة. الناس بتفتكر إنه الواحد لما بيبقى اسمه بيكبر وبيبقى نجم بيبقى عنده حرية أكتر إنه يعمل أفلام أكتر، لكن إحنا بنتحسر، بيخافوا مننا في السينما المستقلة، وأنا بحارب عشان السينما المستقلة وبقولها، وهند ما خافتش. ميرسي بوكو، جو تو دوا بوكو. أحمد الشريف جوزي، من غيرك ما كنتش عارفة أشتغل، من غير ثقتك، من غير حبك، أمي، عشان لما بنتكلم عن فنانة أم، أنا أمي هي اللي شايلة العيال دلوقتي عشان أعرف أعمل أفلام. حريتنا في إن احنا نختار نعمل أفلام كبيرة ونعمل أفلام صغيرة. مروان حامد، أنا فاكرة لما عرضت عليا الفيل الأزرق قلت لك أنا بس رايحة أعمل فيلم في تونس مش كبير ولا حاجة بس مش هياخد وقت، قلت لي that's very smart, go for it, I'll wait for you, I remember that, thank you. المنتجين بتوع الفيلم، عماد مرزوق معرفش يبقى معانا النهاردة، إكليكتيك، فرانسوا دختمار، وايلد بانش ديستريبيوشن، سيلفيا ويتو، thank you for believing in us. And my two partners لطفي عبدلي وحكيم بومساودي، it wouldn't be, I wouldn't be here without you. وشكرا لكل حبايبي. عليا وليلى لو ما نمتوش بحبكم.
صبري، وشكرا أحمد داود.